نحاول نخصصو لدرس الحساب المثلثي، مراجعة شاملة لدرس الحساب المثلثي. calcul trigonométrique. Donc, résumé au cours du calcul trigonométrique. المهم اول حاجه وبين المشاكل اللي كيلقاو الدراري هو انهم ما كيعرفوش يخدموا في الدائره المثلثيه. المهم الا خدينا مثلا هاد سي ان روبير. دونك عندي هنا او، عندي هنا واحد، هذه النقطه اي، عندي هنا جوج، عندي هنا ثلاثة، ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة. بالنسبة لهاد النقطة كنسميوها جي اللي هي واحد في الإيكغيك، جوج، ثلاثة، ثم هنا موان زان، موان دو، موان تخوا. دونك هذا لابسيس، لاكس دي زابسيس، لاكس دي زوردوني، محور الأفاصيل، محور الأراضي. دونك الدائرة المثلثية واحد الدائرة التي شعاعها واحد، شعاعها واحد، يعني هذه هي الدائرة المثلثية. دونك هذا المعلم هذه هي الدائرة المثلثية، كتكون هنا واحد، هنا واحد، هنا ناقص واحد، هنا ناقص واحد، صافي. دونك هذه هي الدائرة المثلثية. دونك حنا يمكننا نخدموا في هذه الدائرة هذه صغيورة. غنحاول نرسم الدائرة سيركل تريغونوميتريك، تقريبا ها هي سيركل، مزيان. هذا كنسميه لاكس دي كوسينوس، وهذا لاكس دي سينوس. دونك وقت ما درنا الاسقاط هنا قلنا كاين او، هنا كاين اي اللي كيطابق واحد، هنا كاين جي اللي كيطابق واحد، هنا كاينه ناقص واحد، وهنا كاينه ناقص واحد. مزيان حتى لهنا، مزيان. دونك ديما الدائره كنوحلوا فين في التقسيم ديالها. دونك التقسيم ديالها سهل، نعاودكم واحد الطريقه مهمه. دونك غنحاول ندير هنا ان دومي. هذا شنو هو؟ هذه هي ان دومي، وهذه شنو غتكون؟ موان دومي. وشنو غتكون هذه؟ ان دومي. وشنو غتكون هذه؟ موان دومي. مزيان. دونك هاد المنتصفات كنحاول نديرهم ب دي دغوات ديسكونتينيو، دونك خطوط متقطعه او لا خطوط غير متصله. هاد لي دغوات اللي درت كلهم كيتقاطعوا لي هنا، ها هما. دونك انا غنخدم بالدائره المثلثيه فاش المجال 0 2 بي. دونك في المجال 0 2 بي، في المجال 0 2 بي. دونك الا رديت البال هاد نصف الدائره الفوقانيه، دونك نصف عندي هنا كنبداو بالزيرو، ثم هنا كتكون بي سور 2، ثم من هنا حتى لهنا كتكون عندنا بي، ثم من هنا بي سور 2، 2 بي سور 2، 3 بي سور 2، ثم 4 بي سور 2 اللي هي 2 بي. مزيان. الا رديتو البال هاد نصف الدائره الفوقانيه، 1 2 3 4 5 6 ديال لي مورسو. مزيان. دونك هاد لي مورسو هادو يعني قسمنا الدائره على 6. دونك غنبداو حنا كنعرفوا من هنا حتى لهنا كاينه بي. دونك الا بديت من هنا غتكون هنا بي على 6، ثم هنا 2 بي على 6 اللي هي بي على 3، ثم هنا 3 بي على 6 اللي هي بي على 2، ثم هنا 4 بي على 6 اللي هي 2 بي على 3، ثم هنا 5 بي على 6، ثم 6 بي على 6 اللي هي بي، 7 بي على 6، 8 بي على 6 اللي هي 4 بي على 3، ثم 9 بي على 6، 9 بي على 6، ثم 10 بي على 6 اللي هي 5 بي، 5 بي على 3، ثم 11 بي على 6، ثم 12 بي على 6 اللي هي 2 بي. دونك هنا درت الدائره المثلثيه ديالي. مزيان. بقى لي واحد النقطه اللي هي باقي لي واحد الافصول منحني اللي هو بي سور 4. دونك وهنا دونك كنحاول ندوز الخط اللي كيدوز من هنا. الا كانت هذه بي على 4 هذه تكون 2 بي على 4، وهذه تكون 3
بي على 4 هذه 4 بي على 4 دونك هذه غتكون 5 بي على 4 هذه 6 بي على 4 دونك هذه غتكون 7 بي على 4 مزيان. دونك الا درت عندي هنا ان دومي شنو كاين حداها؟ كاين حداها بي سور 4 هي نهبطها مع حتى 7 بي على 4 شنو كيكون هنا؟ كتكون هنا جذر جوج على جوج دونك هنا واحد جوج ثلاثة وكندير لهم جذر مقسوم على جوج دونك جوج هنا واحد جوج هاهي ثاني هذه غتكون جذر ثلاثة على جوج ثم هذه هي جذر 4 على جوج اللي هي جوج على جوج اللي هي واحد صافي. نفس الشيء في هذه الجهة نفس الشيء في هذه الجهة دونك هنا غادي يكون هنا بي على 4 تكون موان غاسين دو 2 سور 2 وهنا غادي تكون موان غاسين دو 3 سور 2. نفس الشيء الفوق هنا غاسين دو 2 سور 2 وهذه غاسين دو 3 سور 2. نفس الشيء هنا موان غاسين دو 2 سور 2 حيت كنخدم في الجهة السالبة غاسين دو 2 غاسين دو 3 موان غاسين دو 3 سور 2. مفهوم؟ هذه دائرة مثلثية في المجال 0 2 بي دونك نحاول ندير دائرة مثلثية أخرى ولكن هذه المرة في المجال ناقص بي بي دونك هذه الدائرة المثلثية ها هي فين في المجال دونك عندي 0 هادو معروفين بي سور 2 ثم بي وعندي هنا دونك هذا في المجال الموجب دونك حنا خدمنا هنا دائرة كاملة درنا دورة واحدة بقينا غاديين توصلنا لهنا دونك انا غنخدم غير حتى للنص ونعاود نرجع لهنا ونخدم ثاني حتى للنص صافي. دونك هنا 0 بي سور 2 بي دونك هنا 0 موان بي سور 2 وهنا موان بي دونك شنو كان موان بي سور 2 راه جاييني منطبقه مع 3 بي على جوج صافي مع 3 بي سور 2 مزيان جاييني في موضع واحد دونك هادو كيتسموا الافاصيل المنحنيه هذا افصل منحني رئيسي وهذا افصل منحني راه ماشي رئيسي هذا صافي سي ان ابسيس كورفيلين برينسيبال وهذا ابسيس كورفيلين جينيرال صافي. دونك تقسيم بنفس الطريقه ان دومي ان دومي ان دومي ان دومي دونك غنهبط هنا غنهبط هنا غنهبط هنا غنهبط هنا وغادي تعطيني هنا بي على 6 ياك بي على 3 جوج بي على 3 5 بي على 3 5 بي على 6 ونبقى نهبط هنا بالناقص هنا موان بي سور 6 ها هي موان بي سور 3 موان بي سور 2 موان 2 بي سور 3 موان 5 بي سور 6 ثم موان بي بقات ليا واحد الزاويه اللي هي بي سور 4 مع 3 بي سور 4 مني غنهبطها هنا وغنهبطها هنا غتعطيني موان 3 بي سور 4 هنا موان بي سور 4 مزيان. دابا الا قلت لكم عطيوني الكوسينوس الا قلت لكم دابا عطيوني الكوسينوس ديال بي على 3 كوسينوس ديال بي على 3 الكوسينوس ديال بي على 3 هو الاسقاط على محور الكوسينوس هو 1 على 2. الا قلت لكم عطيوني السينوس ديال بي على 4 السينوس ديال بي على 4 خصني نسقط لهاد الجهه دونك هو جذر 2 على 2. قلت لكم عطيوني السينوس ديال بي على 6 السينوس ديال بي على 6 هو هذا دونك غادي يكون هو 1 على 2 صافي. قلت لكم عطيوني الكوسينوس ديال 5 بي على 6 كوسينوس 5 بي على 6 هو هذا هو ناقص جذر 2 5 بي لا 5 بي على 6 غادي يكون هو ناقص جذر 3 على 3 ناقص جذر 3 على 2 ناقص جذر 3 الكوسينوس ديال جذر 3 ديال 3 بي على 4 اللي هو جذر ناقص جذر 3 على 2 السينوس ديال 3 بي على 4 اللي هو جذر 2 على 2 صافي. دونك ديما الاسقاط على الكوسينوس كنسقطوا على هذا المحور الاسقاط على السينوس كنسقطوا على هذا المحور صافي. وردوا البال راه ديما الكوسينوس دو اكس كيكون ديما محصور بين ناقص 1 و 1 سينوس دو اكس يكون محصور بين ناقص 1 و 1 صافي مفهوم. دونك حد هنا مزيان نحاولوا ننتقلوا للصيغ التحويل او لي فورمول دو صيغ التحويل لي فورمول دو ترانسفورماسيون. دونك هاد الصيغ ديال التحويل غادي نشوفوا هاد الصيغ وحده وحده. دونك بالنسبه للكوسينوس بي زائد اكس كوسينوس سينوس بي زائد اكس طونجونت بي زائد اكس مزيان. نزيدو نشوفو كوسينوس بي
ناقص إكس. سينوس بي ناقص إكس. طونجونت بي ناقص إكس. مزيان تسالينا من هادو. نشوفو دابا نشوفو دابا السينوس بي على جوج زائد إكس. كوسينوس بي على جوج زائد إكس. طونجونت بي على جوج زائد إكس. سينوس بي على جوج ناقص إكس. كوسينوس بي على جوج ناقص إكس. ثم طونجونت بي على جوج ناقص إكس. مزيان. دونك نشوفوهم بالطريقة المثلثية. المهم الملاحظة اللي غنعطيكم هنا هي فاش يكون عندي هنا بي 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 راه الكوسينوس كيبقى كوسينوس، السينوس تيبقى سينوس، طونجونت تيبقى طونجونت. نفس الشيء هنا، الكوسينوس تيبقى كوسينوس، السينوس تيبقى سينوس، طونجونت تيبقى طونجونت. صافي. طونجونت اكس. علاش كنديرو الدائره المثلثيه؟ باش كنديرو الدائره المثلثيه باش نشوفوا الاشاره. دونك الدائره المثلثيه غادي نديروها باش نعرفوا الاشاره. الكوسينوس ديال بي زائد اكس. دونك الا كانت هذه هي اكس، اذا بي هنا الا زدت عليها اكس غتولي هنا. دونك بي زائد اكس هي هذه. اشنا هو الكوسينوس ديالها؟ الكوسينوس ديال بي زائد اكس هو هذا، هو هذا اللي لونت بالاحمر. مزيان باين، هو هذا اللي لونت. اشنو علاقته بكوسينوس اكس؟ علاقته بكوسينوس اكس هو واحد الخط بالاحمر تيساويه النيت، ولكن واحد جا في الجهه الموجبه وواحد جا في الجهه السالبه، اذا غتكون بيناتهم ناقص. صافي. بالنسبه للسينوس ديال بي زائد اكس، السينوس ديال بي زائد اكس الا درت لها الاسقاط هنا اش تعطيني؟ كتعطيني هذا الخط هذا، نديرو بالازرق، كتعطيني هذا الخط. مزيان. دونك كتعطيني هذا الخط، كنشوف علاقته مع اكس. علاقته مع اكس هي هذه. دونك بجوجهم كيتساواو، ولكن واحد سالب واحد موجب، اذا هنا تكون ناقص. بالنسبه للطونجونت، السينوس على الكوسينوس مشات ناقص مع ناقص، هي تعطينا طونجونت نيت، ما كاين لا اشاره زائد، اشاره زائد. صافي. مزيان. بالنسبه للكوسينوس بي ناقص اكس، كوسينوس بي ناقص اكس هي غنديروا لها الدائره وغنشوفوا الا كانت هذه هي اكس وهذه هي بي ناقص اكس. دونك فين كاين الكوسينوس؟ الكوسينوس غادي يجينا في هذه الجهه، علاقته مع السينوس جاي في هذه الجهه، اذا كاينه اشاره سالبه. بالنسبه للسينوس غيجي هنا، والسينوس ديال هذا غيجي هنا، اذا غتبقى اشاره موجبه. وإلا جينا نشوفوا طونجونت غنلقاو السينوس على الكوسينوس مع الموا غتكون عندنا هنا ناقص. صافي. دونك بالنسبه للسينوس ديال بي سور 2 ردوا البال، بالنسبه لبي سور 2 بي سور 2 بي سور 2 بي سور 2 بي سور بي سور 2، دونك السينوس كيتحول لكوس، والكوس كيتحول لسين، والطونجونت كيتحول لواحد على طونجونت. نفس الشيء هنا، السينوس كيتحول لكوس، والكوس تيتحول لسين، والطونجونت كيتحول لواحد على طونجونت اكس. بقات لي الاشاره غنبدا من الدائره المثلثيه. دونك بالنسبه للسينوس، ها اكس الا كانت هذه اكس، بي سور 2 زائد اكس، ها بي سور 2، بي سور 2 هي هذه، وبي سور 2 الا زدنا عليها اكس غتجينا هنا. دونك السينوس ديالها الا درنا السينوس كيجينا هنا، السينوس ديالها قلنا كيولي هو كوسينوس. الا درت كوسينوس اكس الا درت الاسقاط جا هنا. دونك هنا كنشوف غير الاشاره مستقيمان بحال بحال، ولكن واحد موجب واحد سالب، اذا هنا تكون موجبه. مزيان. بالنسبه للكوسينوس نديرو في دائره اخرى. دونك هنا اكس، هنا بي سور 2 بلس اكس. مزيان. دونك هنا الكوسينوس غندير الاسقاط هنا. اشنو علاقته بالسينوس؟ هو مستقيم نيت كيساوي واحد موجب واحد سالب، اذا غتكون هنا السالب. مزيان. بالنسبه للطونجونت هو السينوس على الكوسينوس، السينوس على الكوسينوس والطونجونت كتعطينا كوسينوس على ناقص سينوس، كطلع الناقص الفوق. الكوسينوس على ناقص سينوس هي المقلوب ديال الطونجونت مع اشاره ناقص. مفهوم؟ دونك هنا نشوفوا العلاقه الاخرى، دائره مثلثيه. دونك هنا اكس، هنا بي سور 2 موان اكس، ها بي سور 2 موان اكس. دونك بغينا السينوس ديال بي سور 2 موان اكس، ها السينوس هو اللي غندير بالاحمر، ها هو. نشوفوا علاقته مع الكوسينوس، تقريبا مستقيما كيتساووا، بجوجهم كاينين في الجهه الموجبه، هذا جا في الجهه الموجبه وهذا جا في الجهه الموجبه. الكوسينوس ديال بي سور 2 موان اكس، هادو راه مع الممارسه غتوليو تجربوا فيهم، هذا اللي كنهضر اللي غيخدم بهم. دونك كتعطينا هذا الخط،
علاقته مع هذا الخط دونك كتعطينا بلس. دونك سينوس على الكوسينوس كتعطينا طونجونت. جاتنا هنا كوسينوس على سينوس هي 1 على طونجونت اكس. دونك علاقات راهم بساط ومهمين، ما تحتاجوش كاع تحفظوهم. اللي عارف يخدم بالدائره المثلثيه ما يحتاجش كاع انه يحفظهم. مزيان، نمشيو للعلاقات الاخيره، هما العلاقات اللي كيكونوا بساط. العلاقات بساط اللي هما العلاقه ديال سينوس ديال اكس زائد 2 كا بي زائد ناقص 2 كا بي. دونك فاش كيكون عندي سينوس اولا كوسينوس اكس زائد ناقص 2 كا بي، لان كا كتقدر تاخذ قيمه موجبه ولا سالبه، طونجونت اكس زائد ناقص 2 كا بي، هادو ما عمرك تصدع معاهم راسك. دير سينوس اكس كوسينوس بحال كيطير هذا بحال تيطير هذا، ثم طونجونت اكس. مثال، كون كانت عندي هنا سينوس اكس زائد 40 بي، دونك سينوس اكس زائد 40 بي. بما ان 40 تكتب على شكل 2 كا يعني عدد زوجي، فان هذه كامله كتساوي لنا السينوس ديال اكس. دونك غنتهناو مع 40. نفس الشيء بالنسبه للكوسينوس، نفس الشيء بالنسبه للطونجونت. مفهوم؟ بقاو لنا اخر علاقات اللي هما العلاقات تاع السينوس نتاع الناقص اكس. عقلوا السينوس ديما كتلوح الناقص على برا، دونك هاد الناقص غتلوحها على برا، غتردها هنا، دونك غتولي ناقص سينوس دو اكس. الكوسينوس ديال ناقص اكس، الكوسينوس قلنا السينوس كتلوح يعني كتلوح لينا الناقص على برا. الكوسينوس كتهضمها كتاكلها، الا كلاتها دونك غتمشي ديك الناقص كتولي نيت كوسينوس اكس، الناقص ما كتبقاش هنا. طونجونت ديالو بحال السينوس، دونك الا كانت عنده ناقص هنا كيخرجها على برا وكتولي طونجونت ناقص طونجونت اكس. صافي. دونك نتمنى يكون مفهوم. هذه مراجعه شامله للدرس. حاولنا نبسطوا الدرس ونعطيو العلاقات الاساسيه والمهمه. نمشي دابا للمعادلات. المعادلات المثلثيه. بالنسبه للمعادلات المثلثيه، les équations trigonométriques. Les équations trigonométriques. دونك عندنا ثلاثه انواع ديال لي زيكواسيون كيعطيونا لي زيكواسيون. غنخرجوا في واحد النوع من هادو. النوع الاول هو كوس اكس كتساوي ليا كوس الفا. هادي كتكافئ ليا، دونك سيت ايكواسيون اي ايكيفالونت ا x est égal à alpha plus 2kp ou x est égal à moins alpha plus 2kp avec k appartient à z. مزيان. دونك الحالة الثانية هي تاع السينوس. Sinus de x est égal à sinus de alpha. Cette équation est équivalente à x est égal à alpha plus 2kp ou x est égal à ردوا البال هنا moins p moins alpha. ردوا البال هنا ماشي بحال السينوس، ماشي بحال الكوسينوس. الكوسينوس قلنا الفا ناقص الفا، هنا كنقولوا الفا اولا بي ناقص الفا plus 2kp tel que k appartient à z. مزيان. نشوفوا العلاقه ديال الطونجونت. دونك طونجونت دو x est égal à طونجونت دو الفا. هذه نيشان كتعطينا يعني ان x est égal à alpha plus kp avec ولا tel que k appartient à z. دونك هادو هما العلاقات الاساسيه باش يمكننا نخدموا المعادلات. ديما وقت ما تعطاتنا شي معادله الا وكنحاولوا نردوا على هذا الشكل. كوس اكس كيساوي ليا كوس شي حاجه، اذا اكس كتساوي ليا ديك الحاجه، او لا اكس كتساوي ناقص ديك الحاجه زائد دو كابي. سينوس ديال اكس كيساوي سينوس ديال شي افصل منحني، يعني ان اكس كتساوي ليا هذاك الافصل المنحني زائد دو كابي، او لا بي ناقص داك الافصل المنحني زائد دو كابي. طونجونت دو اكس ايتيغال طونجونت ديال طونجونت d'abscisse curviligne alpha équivalente à x est égal à cette abscisse curviligne plus kp tel que k appartient à z. Bien. Donc d'abord je vous dis quelques équations particulières. هاد لي زيكواسيون بارتيكولير كينفعونا بزاف وتسهلوا لنا الحساب. دونك الحالات الخاصه، دونك معادلات خاصه. كاين كوسينوس
فاش كنلقى كوسينوس شي تعبير كيساوي ليا واحد اوتوماتيكمون بلا ما نمشي نقلب شنو هي الزاويه نبقى غادي دونك اوتوماتيكمون غنكتب اكس كتساوي ليا 2 كا بي نيشان اكس كتساوي 2 كا بي تيل كا ابارتيان زيد. ونتاكدوا شنو هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي لنا واحد. تشوفوها في الدائره ها هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي لنا واحد. ما هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي واحد؟ هي هذه الزاويه زيرو. ولا درنا عليها دوره غتولي 2 بي، ولا درنا عليها دوره تولي 4 بي، ولا درنا عليها دوره تولي 6 بي. دونك كاع الزوايا الزوجيه اللي كيتكتبوا دي زابسيس كورفلين اللي كيتكتبوا على شكل 2 كا بي. دونك 2 4 6 8 10 12 14 16 18 الى اخره، مليون 100 120 الى اخره. دونك داكشي باش نكتبوا 2 كا بي. الحاله الخاصه الثانيه كوسينوس دو اكس تيغالا موان 1. دونك فوقاش الكوسينوس كيساوي لنا موان 1. دونك غنشوفوا الدائره هنا اشنو كاين هنا. هنا كنقولوا زيرو، هنا بي. الا كانت هنا بي تكون هنا نسيت ما هضرتش حتى الجهه السالبه. الا درنا هكا كنقولوا زيرو 2 بي 4 بي 6 بي 8 بي. ولكن الا درنا في المنحى المعاكسه ماشي مشكل. زيرو موان 2 بي موان 4 بي موان 6 بي موان 8 بي. دونك على حسب المنحى ديال الدوران. نفس الشيء هنا الا كانت عندي بي دونك الا كنت كندور هنا بي، هنا تكون 2 بي، هنا 3 بي زيد 5 بي 6 بي 7 بي اتسيتيرا. ولا درنا في المنحى السالب موان بي موان 3 بي موان 5 بي. دونك الاعداد شوفوا الاعداد كي دايره 1 بي 3 بي 5 بي 7 بي. دونك الاعداد الفرديه. دونك اكس لي نومبر امبير est égal à 2k plus 1 بي تيل كو كا ابارتيان زد. دونك هادو حطوهم مباشره ولا ما داروش معكم الاساتذه. دونك غتخدموا بهذه الطريقه نيشان. كاين بعض الاساتذه اللي ما كيديروش مع التلاميذ ديالهم. دونك حاولوا تخدموها نيشان صافي. الحاله الاخيره في الكوسينوس هي كوسينوس اكس كتساوي ليا زيرو. اشنا هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي صفر. الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي صفر هي بي على جوج وناقص بي على جوج. دونك غنجيو ديريكت نكتبو اكس كتساوي بي سور 2 بلس بي سور 2 بلس كا بي. علاش ما درناش 2 كا بي؟ لحقاش قلنا بي على جوج كنديرو نص دوره. نص دوره هي كا بي، دوره كامله هي 2 كا بي. دونك كا بي يعني طحنا في ناقص بي على جوج. الا درنا لها اسقاط غتجينا هنا. دونك كوسينوس ديالها زيرو. هذه الاسقاط غتجينا هنا كوسينوس ديالها زيرو. صافي مفهوم. بقاو لنا العلاقات الاخيره هما ديال السينوس، حالات خاصه ديال السينوس. دونك سينوس دو اكس ايت ايغال 1. هذه دونك نشرحهم في الدائره ولا بلاش؟ هذه اكس كتساوي ليا نشوفوها في الدائره ماشي مشكل. دونك الدائره شنو هما الزوايا اللي السينوس ديالهم كيساوي واحد؟ دونك كاينه بي سور 2. دونك اكس كتساوي ليا بي سور 2. وانا ماشي غير هذه كاينه، نقدر ندير دوره جوج 3 4. يعني شنو هي دوره جوج 3 4؟ هي 2 بلس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان زد. شوفوا الزاويه السينوس ديال اكس كتساوي ليا ناقص واحد. كتساوي ناقص واحد يعني ناقص بي على جوج. الا درنا لها السينوس ديالها غادي تكون هي ناقص واحد. الاسقاط على هذا المحور هو ناقص واحد. اذا غتعطينا اكس كتساوي لنا موان بي سور 2 بلس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. مزيان. وبقات لنا سينوس دو اكس ايت ايغال زيرو. هادشي كيعطينا ان اكس نشوف واش من زاويه اللي كتعطينا زيرو. السينوس ديال شي حاجه كتعطينا زيرو اما زيرو اما بي. دونك الا سقطت هنا غتعطيني زيرو، سقطت هنا غتعطيني زيرو. دونك اكس كتساوي ليا هنا راه اعداد الزوجيه وهنا كاين الاعداد الفرديه. دونك كاع الاعداد سوا جوزي سوا بير سوا امبير. دونك كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد. دونك هادو هما الحالات الخاصه اللي غنبقاو نصادفوهم ونخدموا بهم نيشان. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الملخص ديال هذا الدرس هذا. وان شاء الله في الفقره الثانيه فقره ديال التمارين والتطبيقات ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.